السلام عليكم. اليوم نقدم لكم وصفه تاع البطاطا معمره باللحم. البطاطا جبت الحجم المتوسط، حليتها بالمغرف منا، قلعت لها هذا الوسطاني، ونص حبه طوماطيش، معدنوس، حبه بصل مقطعه صغير، la chapelure. عندنا زوج تاع التوابل، عندنا التوابل تاع اللحم مطحون اللي نحطوه في اللحم مطحون، وعندنا التوابل اللي نحطوهم في la sauce تاعنا blanche. عندنا شيدار، هذا اللي صنعته في الدار، ان شاء الله المرة القادمة نعطيكم الوصفة تاعو. وعندنا اللحم مفروم. هذا البطاطا نقلوها اولا. دروك pour la sauce blanche شنديرو؟ نديرو نص تاع هذاك البصل اللي قطعناه ونخلوه يتقلى مليح، خلوه يتقلى مليح مليح. نشوفو ça y est تقلى مليح. نديرو له التوابل: حرور، زنجبيل، كركم وكرويه، ونديرو نص حبه تاع طوماطيش ونمرقوهم بكاس ماء. المرقه تاعنا راه يطيب وراني نقلي فيها. ندير البصل يتقلى، هذا اللي نديره في الحشوه اللي نعمر به البطاطا، ونزيد عليه اللحم والتوابل. توابل: ملح، كمون، حرور وفصافين. راني طيبت اللحم، قليته مليح مليح مع البصل، ودرت المعدنوس تاع la chapelure، وزدت الفرماج تاع الشيدار. دوك نعمر البطاطا تاعنا. اني عمرت البطاطا تاعي كاع باللحم المفروم و la sauce blanche صفيتها ودرتها معاها. دوك نديرها في ال four. الطبق تاعنا وجد، درت لها شوية معدنوس، وان شاء الله تجربوا هذه الوصفة وتعجبكم. مع السلامة في وصفه اخرى ان شاء الله.